ناري علاش ما عاجبهمش؟ خاص تسولهم هما. الفرقة راه طاحت الهوات بواحد المبالغ خياليه. ملي طلعنا راه خلصنا في عام، خلصنا 450 مليون ديال النزاع. الا حيدتيها من المبلغ اللي صرفنا، وصرفنا واحد 250 مليون على الفئات الصغرى، راه عندنا 21 فئات صغرى، حيد جمعهم جوج، راه حنا ما خسرناش بزاف، باقي غنصرفوا على الفئات الصغرى. وباقي القوة ديال الكره هي تكون حريفي في الكره وتكون عندك الميزانية باش دير فرقه كبيره. الا ما عندكش الميزانية باش الميزانية ما غاديرش فرقه كبيره، غتبقى ترقع. حنا شكرا للسلطات وشكرا للسيد العامل وشكرا لكاع الناس اللي ساهموا والمحبين اللي ساهموا باش طلعنا الكاف. الكاف راه ما طلعتهاش انا ودرت اتصال ضروري، راه الاخوان كلهم اللي ساهموا، لا المكتب لا الاخوان لا المحبين لا المترا لا السلطات، لا كلنا ساهمنا في هذا النجاح. هذا ماشي ليا انا، هذا راه مدينتي، انا عزيز علينا قنيطره وعزيز علينا البلاد ديالنا. انا فرحان كي اي شخص عادي في المدينة الكاف طلعت، ماشي حاكم دوموني طلعها، طلعوها كنا طلعنا. هي انا تبقى عندي القرار الاول والاخر مع المكتب التنفيذي، وخاصنا نكونوا صارمين في هذه القرارات وما نغلطوش فيهم، ولكن راه كلشي ساهم من قريب ومن بعيد وسهلوا لنا كاع الامور. وشكرا لجميع اي واحد ولا اي وحده ساهمت معنا من قريب ومن بعيد، من مكلف بال matériel حتى اعلى سلطة في المدينة. وشكرا المغاربة كلهم اللي فرحوا معنا بالصعود ديال الكاك. donc الكاك كبيرة، تبقى كبيرة بيا ولا بلا بيا.